اعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم في فيديو جديد من برنامج كريم نور. الفيديو بتاع النهارده ان شاء الله هيكون الجزء الثاني من الفيديو اللي اتكلمنا عليه الدور اللي فات. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن اهم 5 قنوات محتوى عربي، اهم 5 قنوات عربيه على اليوتيوب. بمعنى يا صديقي ان حضرتك لو بتقضي وقتك على اليوتيوب او لو بتقضي وقتك على السوشيال ميديا في تفاهات وتحديات ولايفات والكلام الفاضي ده، الفيديو اللي فات انا قلت لك اهم 5 قنوات هيضيفوا لحياتك، قنوات هيزيدوك بالمعلومات، معلومات علميه، معلومات ذاتيه، معلومات علاجيه، معلومات حاجات كتيره جدا هيدوا قيمه الحياه. ده اللي اتكلمت عليه بالفيديو اللي فات، اللي هي زي ما قلت لك اهم 5 قنوات عربيه، محتوى عربي على اليوتيوب. الفيديو بتاع النهارده ان شاء الله هيبقى تكمله ليه. في الفيديو بتاع النهارده ان شاء الله هنتكلم على اهم 5 قنوات اجنبيه، محتوى انجليزي، محتوى اجنبي على اليوتيوب. هقول لك في الفيديو بتاع النهارده وان شاء الله هيبقى بسيط زيه زي الفيديو اللي فات، اهم 5 قنوات اجنبي لو حضرتك متعلم انجليزي او لو عايز تتعلم الانجليزي، ودي نقطه مهمه جدا. لو عايز تتمرن في انك تتعلم انجليزي او انك تديفلوب مهاره الليسننج عندك او انك تطور مهاره الاستماع عندك، فالفيديو بتاع النهارده او ال5 قنوات اللي هقول لك عليهم في الفيديو بتاع النهارده هيفيدوك جدا، هيطوروك جدا في الموضوع ده. وعن تجربه انا الحمد لله بعد متابعه للناس دي او من خلال متابعه للناس دي مستواي في الليسننج في الانجليزي تطور بشكل كبير جدا. ده لو حضرتك بتتعلم انجليزي، او لو اريد انك متعلم انجليزي فسبسكرايب في القنوات اللي هقول لك عليها في الفيديو بتاع النهارده، وزي ما قلت لك اكيد هيدوا لحياتك قيمه. النهارده هنتكلم عن 5 قنوات، وعايز اقول ملحوظه مهمه جدا ان انا زي ما قلتها في الفيديو اللي فات هقولها في الفيديو بتاع النهارده، ان ال5 قنوات دي من رايي الشخصي، من شخص عادي بيستعمل اليوتيوب في حياته اليوميه، والحمد لله انا مهتم جدا بموضوع اليوتيوب او مهتم جدا بالكونتنت والمحتوى اللي بينزل على اليوتيوب، لاني دايما بقعد على اليوتيوب. انا من تجربتي الشخصيه او من خلال قعدتي الكتير على اليوتيوب نجت لك اهم 5 قنوات، ولكن اولا واخيرا ده راي الشخص، انا ماليش دعوه بحاجه. قبل ما نبدا بالفيديو بتاع النهارده يا صديقي روج عليا، وبالذات ان احنا في رمضان، كل سنه وانت طيب ورمضان سعيد علينا وعليكم ان شاء الله باذن الله. روج عليا، سبسكرايب في القناه وفعل خاصيه الجرس وخليك كريم زي رمضان كريم. ندخل في الموضوع النهارده. اول قناه هنتكلم عليها في الفيديو بتاع النهارده او في ال5 قنوات اللي هنتكلم عليهم النهارده، والله بصراحه ال5 قنوات اجمد من بعض واحلى من بعض، يعني مش عارف ابدا بالنا الاول واسيب النا في الاخر والكلام ده، ولكن بجد القنوات دي قنوات فاجره على اليوتيوب، قنوات جامده جدا. اول قناه هنتكلم عليها الفيديو بتاع النهارده قناه مارك مانسون. مارك مانسون انا قلته في فيديوهات كتير، او قلته في الفيديوهات اللي انا كنت بتكلم عليها على الانتاجيه، على تعليم الانجليزي، على حاجات كتيره جدا. مارك مانسون ده هو مؤلف كتاب فني لا مبالاه. مارك مانسون ده معاه قناه على اليوتيوب شغال فيها بودكاست، شغال فيها فيديوهات تعليميه، فيديوهات انتاجيه، فيديوهات عن العلاقات، ازاي تربي علاقات، ازاي تكون علاقات، ازاي تخلي العلاقات تستمر في حياتك، ازاي تطور من نفسك من حياتك، ازاي يبقى عندك بيزنس او ازاي يبقى عندك شغل، ازاي تجيب شغل. محتوى القناه دي جبار. ومارك مانسون زي ما قلت في فيديو قبل كده ليا، ان مارك مانسون احلى ما فيه ان هو شخص واقعي، شخص رياليتيف جدا، رياليتيف بصوره ممكن تخض، لانه احيانا بتلاقيه شتم وبيقول لك الحقائق اللي ما حدش بيقولها لك. ومارك مانسون انا من الشخصيات المهمه ومن الشخصيات المميزه جدا عندي على اليوتيوب، وانا بصراحه من تجربتي الشخصيه لمارك مانسون الشخص ده زادني كتير جدا وفادني كتير جدا واداني معلومات ونصايح كتير جدا، فانصحك جدا انك تروح تسبسكرايب في مارك مانسون. ثاني قناه هنتكلم عليها في الفيديو بتاع النهارده هي بيرر ايدياز. بيرر ايديا دي ما اعرفش معلومات كتير عن الشخص ده، ولكن المحتوى او الكونتنت بتاع القناه دي انتاجيه، جاست انتاجيه، بيتكلم ازاي تبقى شخص احسن، بيتكلم الروتين اليوم بتاعك، بيتكلم العادات بتاعتك، ازاي تبطل عاده، ازاي تكون عاده جديده مفيده، ازاي تبدا حياه جديده، ازاي تطلع من الزون بتاع الكومفورت زون او اللي هو منطقه الراحه وتشتغل وتعمل حاجه لحياتك ولنفسك. انا قلت لك الكونتنت بتاع القناه دي انتاجيه بحت، وفادني في بدايه تعلم الانجليزي. القناه دي فادتني جدا في ليسننج، كنت بسمع لها كتير جدا، هي وماده فيلا وشويه قنوات تانية، بس انا مش هقول الجماعه دول. انا اخترت الشخص ده لان الشخص ده هادي جدا، شخص سموز وهادي جدا في الكلام بتاعه وجامد، يعني كده يريحك انت وبتسمعه. الصوت بتاعه واضح، التون بتاع الصوت بتاعه واضح لو انت عايز تطور المهاره بتاعت الاستماع اللي انا قلت لك عليها في الاول. ثالث قناه هنتكلم عليها ومن اهم القنوات على اليوتيوب الاجنبيه على اليوتيوب، قناه اسمها انا اكانا. انا اكانا صاحبه القناه دي مش عارفها ولا هي صينيه ولا كوريه، ولكن احلى ما في انا اكانا دي شخصيه كده تحسها ان هي متعدده المواهب زي دنيا سمير غانم، يعني بتمثل بجد، بتخرج، فيلم ميكنج، بسم الله ما شاء الله عليها، بتعمل حاجات كتيره جدا. واحلى ما في الفيديوهات بتاعتها المرونه او الضحك، لان هي بتعمل فيديوهات سكتشات وحاجات كده في الفيديوهات بتاعتها بتبقى مضحكه جدا. وبرضه بتقدم نصايح، برضه بتقدم فيديوهات عن الانتاجيه، بتقدم فيديوهات عن الدايت، ازاي تعمل دايت، ازاي تخس او ازاي تزيد، ازاي تعمل رياضات، لان هي بتلعب تايكوندو باين او بتلعب رياضه مختلفه. احلى ما فيها وبناء على التجربه بتاعتي ان هي شخصيه حلوه، شخصيه هاديه، شخصيه مرحه كده وحلوه وتدخل القلب كده زي ما بنقول. انصحك جدا انك تروح تسبسكرايب في القناه بتاعتها، هتفيدك جدا. الشيء المميز في القناه بتاعت انا اكانا دي المونتاج بتاعها، بسم الله ما شاء الله بتعمل شويه مونتاج. يعني انا كشخص كنت بتعلم مونتاج، كنت بتعلم منها كتير جدا، ما كنتش اتعلم منها اللي هو دايركت مباشر، لا كنت اعرف الترانزيشن او الحاجات اللي هي بتحتاجها في المونتاج بتاعتها او الحاجات اللي هي بتعملها في الفيديوهات بتاعتها، واروح اسيرش عليها واتعلم. فدي فادتني في ان انا استمع انجليزي، احسن مهاره الانجليزي بتاعتي، فادتني في المونتاج، فادتني بشويه معلومات في الحياه، يعني تلخيصات كتب كده. رابع قناه هنتكلم عليها والقناه دي مهمه جدا، والقناه دي ليها معزه شخصيه عندنا، لان صاحب القناه دي شخص شاب وشخص بسم الله ما شاء الله عليه شغال في الميكنج.
اكيد لو انت بتسمع اي فيديوز من الفيديوهات الاجنبيه دي اكيد الشخص ده هتلاقيه ظهر لك. رابع قناه هنتكلم عليها اسمها نيكلاس شريسيال او كريسيال على حسب ما انت الموضوع. صاحب القناه دي شخص شاب، يعني مش عارف عنده كام سنه، ولكن زي حالاتنا كده في العشرينات. بسم الله ما شاء الله على الواد ده، وحش يعني، وحش على اليوتيوب. بسم الله ما شاء الله عليه، في الميكنج، شغال في الميكنج، بيصور فيديوهات، بيعمل مونتاج للفيديوهات بتاعته. بسم الله ما شاء الله عليه، الفيديوهات بتاعته روعه، قمه الروعه. الواد ده بيتعب جدا في الفيديوهات بتاعته، بيتعب جدا في الشغل بتاعه. هتشوف الفيديوهات بتاعته وهتتخيل او هتتصور كم التعب اللي الواد ده بيتعب في الفيديوهات بتاعته. الفيديوهات بتاعته بيبقى مصروف عليها بجد يعني. محتوى الشخص ده انتاجيه برضه، ازاي تبقى ملتزم في حياتك، ازاي تبني روتين كويس لحياتك، ازاي تبني عاده كويسه لحياتك، ازاي تكتشف الشغف بتاعك، ودي حلقه مهمه جدا منزلها على القناه بتاعته، ازاي تكتشف الشغف في حياتك واهميه الشغف في حياتك. من الملاحظات اللي بتبين لك قد ايه الشخص ده مهتم بموضوع الشغف والباشن والحاجات دي، ان هو عامل كستاندرد او عامل كحاجه كده بتنور في السيت اب بتاعه او في المكتب بتاعه او في الاستديو بتاعه اللي بيصور فيه، باشن كامز فيرست. كاتب جمله كده بتنور، الشغف او الطموح بيجي الاول. المعنى الشخصي بتاعه ان هو الطموح بيجي الاول، بعدين بيجي الشغل بتاعه. احلى ما في القناه بتاعت الشخص ده حرفيا الفيديوهات بتاعته متعوب عليها كمونتاج، متعوب عليها كصوت، متعوب عليها كسكريبت. الكلام بتاعه حلو جدا، والكلام مهم ومميز جدا عما قبله وعما بعده. خامس قناه واخر قناه واهم قناه بالنسبه لي، القنوات المهمه او المحتوى الانجليزي المهم على اليوتيوب، قناه اسمها روري اوهاما. صاحبه القناه دي واحده يابانيه سابت اليابان وجت عاشت في كندا تقريبا. اخر فتره ليها جت عاشت في ابو ظبي في الامارات. ببساطه شديده المحتوى اللي على القناه دي محتوى برضه ليه علاقه بالانتاجيه، ليه علاقه بانك ازاي تتعلم لغه، ازاي تتعلم لغتين في وقت واحد، بتديك ستيبس، بتديك خطوات علميه وعمليه في انك ازاي تتعلم لغه، او ازاي تبقى ستيبس لحياتك، او ازاي انك تقدم خطوه لحياتك وتطلع خطوه للامام. بتديك نصايح في اليوتيوب لو انت معاك قناه على اليوتيوب، بتديك نصايح ازاي تستمر في اليوتيوب او ازاي تنجح في اليوتيوب. مش عارف انا ما ظبطش معايا اصلا، الحمد لله على كل حال. بتتكلم في اكتر من محتوى، ولكن المحتوى المميز فيه او المحتوى اللي بتكون مهتمه بيه اللغات، ازاي تتعلم لغات وازاي تضيف لحياتك. بس هم دول الخمس قنوات اللي من رايي الشخصي اهم 5 قنوات موجودين على اليوتيوب، واهم 5 قنوات بيدوا قيمه لحياتك، بيزودوا قيمه ومعلومه لحياتك. ودي ملحوظه مهمه جدا انا عايز اتكلم عليها في الفيديو بتاع النهارده. هتلاقيني معظم القنوات اللي انا قلت لك عليها او الحاجات اللي انا قلت لك انك تتابعها على اليوتيوب معظمها مهتم بموضوع الانتاجيه، مهتم بموضوع انك تقوم تبي يور لايف، او انك تدي خطوه للامام لحياتك، او للامام لحياتك. بغلط فيها في كل فيديو دي. تدي خطوه للامام لحياتك، حياتك ما تبقاش زي السنه اللي فاتت، ما تبقاش زي الشهر اللي فات، لا بالعكس، انت هتلاقي في تطور ملحوظ لحياتك، من انك تتعلم لغات، انك تتعلم مهارات، من انك تتعلم ازاي تنجي علاقاتك. وهو ده من رايي الشخصي او من تجربتي الشخصيه، او في السن المعين اللي احنا موجودين فيه اللي هو فتره العشرينات، هي دي الحاجه اللي المفروض ان احنا نهتم بيها، انك تستيب يور لايف، تحاول انك تخلي حياتك افضل، تحاول انك تخلي الاتيتيود او الاسلوب بتاعك افضل. هي فتره العشرينات انا من رايي الشخصي هي الفتره اللي انت بتبني بيها او اللي انت بتبني فيها حياتك اللي جايه. فبالنسبه لي ال5 قنوات دول او الانتاجيه او محتوى الانتاجيه بشكل عام مهم جدا لحياتك في فتره العشرينات. خليني برضه اقول ملاحظه مهمه جدا للفيديو ده، دول اهم 5 قنوات اجنبي على اليوتيوب من ناحيه الانتاجيه، من ناحيه انك تضيف قيمه لحياتك زي ما انا قلت. ولكن لو عايز قنوات علميه، لو عايز قنوات علاجيه، لو عايز قنوات تحكي لك عن الامراض والعلاجات والكلام ده، اكيد في ناس اقوى من الكلام ده. بس انا بتكلم ان الفتره اللي انا موجود فيها او الحياه اللي انا بعيشها اليومين دول، حياه العشرينات بتاعتي، دول الناس او دول ال5 قنوات اللي هيزيدوا قيمه لحياتي او اللي هيدوا قيمه لحياتي، اللي هيخلوني اقوم، اللي هيخلوني اعمل حاجه، اقدم قيمه لحياتي، اقدم حاجه مفيده لحياتي. ما ندمش، مش بعد 5 سنين او 6 سنين اندم ان انا ما عملتش حاجه، لا، لما انا تابعت الناس دي او لما انا هتابع الناس دي لو انت مش بتابعهم، بعد سنتين او بعد 3 سنين بالكتير خالص او بعد سنه هتحس انك مدي قيمه لحياتك، في حاجه جديده ضفتها لحياتك، مش لمجرد انك بتعيش في السلام. انا كده خلصت الفيديو بتاع النهارده، الحمد لله الفيديو خفيف والفيديو لطيف زيه زي الفيديو اللي فات، الحمد لله. وده الجزء الثاني منه زي ما انا قلت. في اخر الفيديو عايز اقول لك تابع الناس دول يا صديقي لو انت مش متابعهم، واوعدك جدا جدا انك تستفاد وانك تدي قيمه لحياتك. في اخر الفيديو ما تنساش بقى سبسكرايب في القناه وتفعل خاصيه الجرس، عايزين نوصل بقى، عايزين نعدي شويه كده يعني. شكرا جدا على السبورت، شكرا جدا على الدعم. في اخر الفيديو عايز اقول لك ثانك يو فيري ماتش فور واتشنج اند سي يو سون يا برو. يا اسطى الزرار الاحمر والجرس، ما خسرتش حاجه يا اسطى. دن. سلام.